لو رحت على ابلكيشن الابل هوم كيت ممكن اروح على الوول LED واعمل كده النور اللي ورا ده يشتغل. ده بتحكم فيه من سمارت بلاج ماركة تويا. ممكن كمان اقول Hey Siri switch on office، كل حاجة تنور. Wait a minute. Who are you? الله، مش الراجل ده بتاع هوم اسيستنت اللي بيقعد يكلمنا على هوم اسيستنت هوم اسيستنت هوم اسيستنت؟ ده حقيقي. امال ازاي سيري هي اللي بتعمل له الحاجات في البيت؟ مش سيري بس، ده انا كلهم موجودين عندي. تعال. ايه في ايه؟ تعال، دي فرصة على بال ما يجي زمانه جاي. ايوه حاضر. تعال. ازيدك من الشعر بيت، الكاميرات دي كاميرات اصلا من ماركة رينج تبع امازون، وحاططها على الابل هوم كيت. حاجه بالعقل والمنطق مش من اسهل الحاجات اللي هتتعمل، بس هي دي عظمه هوم اسيستنت واللي هتكلم فيها الفيديو دوت. ازاي ان انا قادر احط الاجهزه بتاعتي اللي انا معرفها عن طريق هوم اسيستنت ومشغلها مع الشركاء بتوعه اليكسا وسيري وغيرهم. عشان ما اطولش عليكم تعالوا نخش في الفيديو. في طريقتين ان انت تنتجريت الابل هوم كيت مع هوم اسيست. الطريقتين دول هم هوم كيت ديفايس وهوم كيت بريدج. ناخدهم واحده واحده. هوم كيت بريدج ده من اسمه كانك بتبني جسر ما بين هوم اسيستنت وما بين ابل هوم كيت. بيزيكلي بتنقل كل الانتيتيز اللي انت عايز تنقلها من مكان اللي هو هوم اسيستنت في الحاله ديت، وبتنقله لهوم كيت ابلكيشن على تليفونك. ودي بتعملها ازاي؟ بتروح على سيتنجز، ومن سيتنجز ديفايسز اند سيرفيسز، ومن ديفايسز اند سيرفيسز لو بتزود الانتجريشن بتروح على اد انتجريشن وبتكتب ابل، وهنا بيطلع لك كل الانتجريشنز اللي ما بين ابل وهوم اسيست. من ضمنهم الهوم كيت بريدج اللي انا لسه قايل لكم عليها، واحده ثانيه هنجيلها كمان شويه اسمها هوم كيت ديفايس. هوم كيت بريدج دي بتعمل ايه؟ بيزيكلي انت بتشوف انت عايز تحط ايه من هوم اسيستنت على الابل هوم كيت بتاعتك، من اول باينري سنسورز زي هيلبرز، ودي هنعمل عليها حلقه وهنستفيد في الكلام بتاعنا عليها. باتنز، كاميرا، دي اللي انا مستخدمها مثلا عشان انقل الكاميرات الرينج من هوم اسيستنت لهوم كيت. وكلايمت لو عندك ثرموستات او تكييفات عايز تنقلها الى اخره. لنفترض مثلا ان انا عايز انقل شويه سينز، السينز ديت عايز انقلها اللي انا عامل لها سيت اب جوه هوم اسيستنت انقلها جوه هوم كيت ابلكيشن. فبنقي سينز وبدوس سبميت. اول ما بدوس سبميت بيقول لي شيك على النوتيفيكيشن اللي موجوده عندك. بدوس سبميت، بديها اسم، خلينا نسمي البريدج دوت سينز، ومش لازم اديله اريا، خلينا على طول ايه نفنش. فتح لي البريدج وهو حاليا فاضي ما فيهوش اي حاجه. اللي هيحصل ايه بعد كده؟ ان انا هروح على سيتنجز، هلاقي في النوتيفيكيشنز هنا كيو ار كود. اول ما بسكان الكيو ار كود دوت من جوه الابل هوم كيت ابلكيشن بيبتدي يخليني اعرف كل الديفايسز واحده ورا ثانيه اللي تندرج تحت قائمه السينز. خلينا نسكان مع بعض كده اهو توريكم الموضوع بيمشي ازاي. ببتدي بان انا بروح على ابل هوم كيت، بدوس اد اكسسوري، بيطلب مني ان انا سكان كيو ار كود، لقى البريدج اقول له اد تو هوم، اد اني واي. بيبتدي يزود السينز واحده واحده ويقول لي انت عايز اللوكيشن ده فين. انا برمي الحاجات دي كلها في الجراج هايبوثيتيكال. دوس كونتينيو. اسمه ايه؟ هسمي دوت الهوم اسيستنت بريدج سين ويندوز. هيبتدي دلوقتي يقرا كل السينز اللي موجوده في هوم اسيستنت، ويبتدي ان هو ياخدهم واحده واحده ويقول لي الوكيت دم في اماكن في البيت، وابتدي ان انا اتعامل معاها كانها ديفايسز جديده خالص داخله على الابل هوم كيت بتاعي. مطول شويتين. بريدج ادد تو ماي هوم، يبتدي يعرف السينز. يعني ده سين اسمه كونسنتريت. لما قلت لكم بطريقه او باخرى لو تاخدوا بالكم هو سين بس باين هنا هوت كسويتش. بدوس كونتينيو، ودوت الفيليبس هيو بريسيت لايت مثلا اللي موجود في البدروم. ده مثلا سين بتاع فيليبس هيو منقول اوريدي على الهوم اسيستنت اسمه دريمي داسك. فبدوس عليه اوكي، وبنقي له المكان بتاعه. انا عايزه يظهر في البدروم مكانه عشان دي الفيليبس هيو لايتس اللي متسطبه هناك، وبقول له كونتينيو. وبيسالني ده فان ولا لايت ولا سويتش. انا مثلا عايزه يظهر كسويتش، بحيث ان انا وانس ان انا يعني شغلت السويتش دوت في ابل هوم كيت يفعل السين على طول عن طريق هوم اسيستنت. وهكذا وهكذا. بدروم انرجايز، كل السينز ديت موجوده اصلا من فيليبس هيو، منقوله من الابلكيشن بتاع فيليبس هيو لهوم اسيستنت، ودلوقتي كمان بقت معانا في الهوم كيت. وهكذا وهكذا وهكذا. طيب بعد ما زودت السينز دي كلها على الابل هوم كيت، هل خلاص كده هوت مش هعرف اغير فيها اي حاجه؟ بالعكس، لو رحت بقى هنا على ديفايسز اند سيرفيسز ونزلت على البريدج اللي انت بنيته، ورحت على
السينز بريدج وروح على الترس دوت سيتنجز. ممكن تغير المود بتاعه، هو بريدج ولا اكسسوري، هو هيفضل بريدج. اكسكلود وانكلود دي هتخليك بقى ان انت تبتدي تزود عليه حاجات. ممكن تعمل سبميت وبعد كده ممكن تبتدي تنقي ايه الانتيتيز بالظبط اللي انت عايزها. ونصيحة مني، بدل ما تقعد تسيت اب وتنقل كل حاجة مرة واحدة وتبتدي تشيل، نصيحة مني قبل ما تسكان الكيو ار كود اصلا ابتدي نقي الانتيتيز اللي انت عايزها بالظبط، وعلى هذا الاساس انقلهم كلهم مرة واحدة. فمثلا انا عايز شوية السينز اللي موجودين عندي في الاوفيس، فيبر ويف مثلا ده انا بحبه، وعندنا كمان الارايز بتاع الكيدز بدروم، ومثلا الكونسنتريت بتاع البدروم، وننقي بقى اللي انت عايزه يا معلم او يا معلمة. ظبط كل الانتيتيز اللي انت عايز تخليها موجودة عندك. جاست بدروم موفي ثيم برضو عايزينه ما يضرش، ومعانا كمان ناخد الليفينج روم موفي ثيم معانا. بدوس سبميت، وده هنا جزء ادفانس شويه في الكونفيجريشن. هنا انا ممكن احط ديفايسز او تريجرز بحيث ان انا استخدمها جوه الابل هوم كيت علشان اعمل بيها اوتوميشنز. لو حابين ان احنا نتكلم فيها في حلقه تانية قولوا لي، بس انا عاده بعمل كل الاوتوميشنز بتاعتي عن طريق المدير الفني بتاعي اللي هو هوم اسيستنت. وانس ان انا خلصت الكلام ده بدوس سبميت. بصوا بقى لو رحت على البريدج هنا تاني وعملت هنا سبميت، كل الانتيتيز بتاعتي دي بقت موجوده وحياتنا سعيده، وممكن اشيل وازود عليهم من جوه هوم اسيستنت والموضوع يرفلكت immediately جوه الابل هوم كيت. دي كانت الطريقه بتاعه الابل هوم كيت بريدج، الجسر اللي ببنيه ما بين هوم اسيستنت وما بين الهوم كيت ابلكيشن بتاع ابل. طيب ايه الطريقه التانية؟ الطريقه التانية دي هتلاقي نفسك مستخدمها او محتاجها في اوقات معينه لما تجيب اجهزه بتتماشى بس مع الابل هوم كيت، والعكس بقى عايز تنقلها من الهوم كيت انتجريشن للهوم اسيست. ودي انا عندي هنا اهوت مثلا مثالين: الاي فلير لايت اللي انا اديتها الاونربل منشن في حلقه الاضاءه الذكيه، والاكارا اف بي 2 اللي عملت برضو عنه حلقه عن حرب البريزنت سنسورز وقارنته مع اللينكن لينك. الحلقتين هيطلعوا لك علشان لو عايز ترجع تتفرج عليهم هتنبسط قوي بالحلقتين. مشكله الاجهزه دي ايه؟ مشكلتها ان هي معموله علشان تانتجريت بس جوه الابل ايكو سيستم. ساعتها بقى بنروح للابل هوم كيت ديفايس انتجريشن، وده منظره بتدوس على الاد انتجريشن، نفس الكلام بتكتب ابل، هو اللي هو الهوم كيت ديفايس. هوم كيت ديفايس ده بيشتغل ازاي؟ ببساطه شديده جدا، وانس انك عرفت الابل هوم كيت ابلكيشن من على تليفونك على الجهاز وعمل له انتجريشن، بتروح على الديفايس وبتعمل forget device او delete. اول ما بتدوس على delete device بيتشال من الابل هوم كيت، بس بيظهر هنا هو على هوم اسيستنت. وبعد ما بيظهر على هوم اسيستنت بتزوده بنفس الهوم كيت كود اللي موجوده بتبقى موجوده على الجهاز، وبيظهر لك هنا هو الانتجريشنز. انا عندي من النوع ده كام واحد؟ عندي مثلا الثرموستاتس الايكوبي عاملها بالطريقه ديت، الاي فلير زي ما قلت لكم عاملها بالطريقه ديت، البريزنت سنسور اللي هو الاف بي 2 عامله بالطريقه ديت. ولو تاخدوا بالكم الجهاز بيجي بكل السنسورز والخواص بتاعته من الابل هوم كيت وبيمايجريت لهوم اسيست. ودي الطريقه الثانيه اللي بتنتجريت بيها الابل ايكو سيستم مع هوم اسيست. فكده عندك طريقتين: يا اما تنقل الحاجه من هوم اسيستنت للهوم كيت عن طريق البريدج، او بتنقل الحاجه من هوم كيت لهوم اسيستنت عن طريق الهوم كيت ديفايس انتجريشن. اتكلمنا النهارده على الابل ايكو سيستم، المره الجايه هنتكلم على الامازون ايكو سيستم وازاي بدخله جوه الهوم اسيستنت وبشتغل بالاثنين مع بعض في انهي سيناريوهات. لايك وسبسكرايب عشان الحلقه ما تفوتكش، واشوفكم الاسبوع الجاي.